أهلين فروحة. هلا بك، كيفك؟ يا هلا وسهلا. في سؤال بسيط بسأله وأبي يعني تفيديني. تفضلي. أنا علاقتي مع زوجي مرة حلوة الحمد لله، كل شيء يا بكل شيء اللهم لك كم الحمد. لكم متزوجين يا حبيبتي؟ 4 سنوات حلو. وعندي ولد. الله يخلي لكم يا رب. آمين يخلي لك الغالي. بس إنه الفترة هذه إذا جت ضغوط ينام تحت الحالة. يعني, تمام. يعني عادي ولا في مشكلة ولا؟ ضغوط من أي نوع؟ العمل ولا وش، مالية ولا أهله؟ أحيانا مالي أحيانا أهله. فهو بعد يقول لي جيبي فراشك ونامي عندنا تحت. عندهم مع مين يعني؟ وشو لا عندكم؟ يعني نامي عندي أنا تحت. وراي ينام تحت، وين ينام؟ بالصالة. على الكنب؟ لا تحت الدفاية. ايه طيب. يعني الوضع انه ينام يتابع في شاشة ويتابعه ما درى، يعني غفى، ولا انه لا يعني ناوي نية انه ينام يجيب مخدة إيه وبطانية؟ ينوي وحتى يتابع على الجوال، يشغل أي بث، يشغل أي شيء يغط وأنا جالسة. مم. حتى قبلها قبل مثلا طالع أو إنه جالس يعني ما يطلع، بس يقول لي ترى بنام تحت أنا تعبان. مهم. بس مو على طول. أعطيني كم يوم مثلا يعني الأسابيع اللي راحت؟ 2 3. بالأسبوع ولا بالشهر؟ لا بالأسبوع، الأسبوع اللي راح كله ممكن بس نام 2 فوق في أوه والله الغرفة. كثير. أنا على بالي بس بالشهر 3 أيام. لا بس طيب الفترة ما هذه. قلتي له أنت يعني قلتي له إنه ما ودي تنام تحت، أحب لي تنام عندي بالغرفة، والله اجلس قلت وتابع، لا جت غفي عينك اطلع. والله قلت له. وش يقول؟ قال إذا أنتي تعزيني وتحبيني تخليني أنا مضغوط مرة. أوكي. طيب. وإذا يضايقك تعالي نامي عندي هنا، حطي فراش سنتي ولد ونامي عندي. طب أنت ما تحبين تنامين تحت معه؟ لا عادي أنام، بس إنه أنا أفكر ليش أحيانا يعني إذا الولد نام بدري فصعب إني أنزل تحت. امم يعني يجي في خاطري ليش يعني صار ينام تحت، مع إنه رغم إنه قايل لي. حلو، وهو بس أنا أخاف إن عليه. فترات الضغوط تطول عنده. مهم. تمام. ويصير يتعود على نوم تحت، وبعضهم يبغى يتابع، يعني مثلا إذا هو يبغى هدف أنه يتابع التلفزيون مهم. عادي، إذا أنت ما عندك مانع، مع أني أنا ما أحب أنا وضعية بعد ما التلفزيون أحب. بغرفة النوم، بس عشان في ناس يعني تبغى ما تفكر، تبغى تتابع عشان ما تفكر وتنام وهي ما تدري شلون نامت. هو كذا تقريبا، ترى عنده عاد يوم يعني أنا أعرفه جدا، يعني عنده ضغوطات عنده امم مشاكل. فحتى مبين في وجهه تعبان ما له خلق أحد. امم فأنت قولي له تبي نحط التلفزيون بغرفة النوم لا عشان ما تتابع. ما والله ما ميده تلفزيون، ما ميده أبدا. ها؟ مو هو يتابع لين ينام ولا مو جوال. اوكي. طيب انت من النوع اللي تنزعجين من صوت الجوال تقولين له قصره وكذا اذا لا جاء عادي. عندك؟ لا عادي. امم لكن أحيانا أقول إذا زنيت عليه بينضغط أكثر، فما أدري أخليه ما أدري. يا هلا وسهلا اخوي سلمان وجميع الموجودين. الله يرضى عليكم، 300 شخص نبغى نرفع البث ونصير بترتيب رقم 1، صرنا 3. تقدرون وانتم كفو الآن، لنا تقريبا نص ساعة فاتحين، لا مو نص ساعة، فتحت 1:15. الله يرضى عليكم، نبغى أقوى تكبيس عشان نرفع البث. أبى أقول لك شيء يا حبيبتي، شوفي، إذا أنت من النوع اللي عادي تقدرين تنامين نامي معه تحت، خاصة إن أنت عارفة إن عنده ضغوط. طيب مو بنا، شوفي لو هو طالع زعلان أو زعل بينكم هنا أقول لا ترى بتكبر الزعل تكبر الفجوة، لكن عنده ضغوط. بس أنا أفكر دائما، وإذا الضغوط إذا نام بالصالة يعني تخف الضغوط، وبالغرفة تكسر الضغوط، هي الضغوط موجودة بالصالة ولا بغرفة النوم، هي الضغوط هنا بتفكيره. إي صح. فيعني وش المعنى انك تنام بالصالة اذا مضغوط؟ لا أنا أعلمك عشان الدفاية. الدفاية جيبيها غرفتكم، افرشي له الفراش ذا اللي بالارض اللي جايز له بغرفتكم، إيه. وخلي الولد يصير جنبكم بالسرير او بسريره وانت وياه بالارض. حلو سالفة الولد، لا الولد هادي جدا وينام قبل لا يجي
يعني أنا عادي. أقصد إنه هو إذا يحب، بعضهم يقول أبي نومة الأرض ظهري، بعضهم يبي الدفاية، جيبي له كل الأشياء اللي يبيها ذي، اسحبيها لغرفة النوم. طيب إذا خليتها تحت في مشكلة يعني ولا؟ أنا أقول عشان تنامون مع بعض، أنت تنامين بالغرفة وهو ينام بالصالة، ما ينفع. هو ما ينفع صح، عشان كذا وما ندري متى تخلص الضغوط، وأسأل الله أن يفرج لكم يا رب وييسر أمره ويفرج همه وجميع الموجودين من معانا وجميع المسلمين. لكن أنا أقول لك الأجواء هذه نفسها، في ناس يحبون أجواء الدفاية. أنا قبل يومين بنتي داخلة عليها بغرفتها، في كنب كذا صغير مشغل الدفاية، والله إنه دفى. تقول لي ماما منستني الدفاية، فهمتي الأجواء الدفاية فأنتي إذا تقدرين سوي نفس الأجواء اللي يحبها هذه بالصالة، حطي غرفة الصالة، تمام. تمام. إذا يحب ينام بالأرض، افرشي فراش وسيع يسد سنتي وياه. الله يكثر خيرك طارق. يعني حتى بالأرض أنا جنبه؟ إيه نامي جنبه بالأرض. أي طيب طيب. تمام. وأنا يعني أنصحك الآن بما أنه فترة ضغوط وأنتي عارفة أن عنده ضغوط، خليكي أنتي مصدر راحة له، لا تكثرين طلبات. الأشياء اللي ما يحبها انتبهي منها. الله يسعدك، شكرا جزيلا محمد والجميع، الله يسعدكم. نبغى نصير بالترتيب رقم 1، الله يجزاكم خير. فأنت لا تكثرين طلبات، ابتعدي عن كل الأشياء اللي ممكن تنرفزه، حاولي تسوين له مساج استرخاء. لا ما عليك، الأمور هذه كل أبوها أنا الحمد لله، هو مرتاح ومبسوط. بطلة لكن كفو. أنا بس مضايقني شوي إنه نومته تحت، حتى هو خلاص يتعذر لا تروحين خليك عندي، هو يقول لي كذا خليك عندي. خلاص، أنت مدام تبين بغرفة النوم، عشان أنت قلت لي أنا كان أقول لك روحي الصالة، بس أنت ما تقدرين عشان ولدك ذا اللي ينام بدري، الله يحفظه لك. فأنت خلي نومتكم بغرفة النوم، جيبي الدفاية، انتبهي اشتري التوصيلة أصلية، انتبهوا من الدفايات ترى ضغطها عالي جدا على الكهرب. فرشي لكم فراش زين بالأرض، وابد إن شاء الله بإذن الله إنه يصير يجوز لهذا المكان تصيرون تنامون كلكم بغرفة النوم. يعني ما قولي له أفكر بعدين بشيء. برد، كيف تخليني أنام لحالي وهو برد؟ ما ينفع. يعني جاء أنا الصيف بهواك. ما أفكر بشيء ثاني، يعني الشيطان يلعب في بالي رغم إني ما أشوف شيء صراحة. يا بنت الحلال أنت تقولين إن عنده ضغوط، وش اللي أيوه الشيطان يلعب أيوه. ببالي لا لا لا، ما هنا إلا العافية. ترى لا تقعدون بالبثوث تسمعون ومتغير علي وصاير يقعد على جوال، مساكن عنده ضغوط بالدوام، ما أدري بالعمل، وقاعد يناظر عشان ما يفكر ويبي ينام ويخمد عشان بكرة يقوم وراه هم شوفي ما أنا ينلم. أدخل أروح أجي أوقف، هو شخيرة ما شاء الله تبارك الله، نايم على طول على الجوال، يعني ما هو بيم أي شيء. إيه. بس أحيانا لما أجلس لحالي أقول ليه ما عاد يبيني، أكيد في أحد كذا تعرفين أنت. لا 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 لا, لا يجيس إبليس، وانتبهي تقدرين تفتشين وحركات ذا البزوث. لا إن تمام. شاء الله، لا إن شاء ترى الله. ازعل عليه سيف الروحه. لا ما عليكم عقلي. طيب، اهم شيء ركزي ان انت تبغين ينام معاك، جيبي الاجواء هذه زي ما قلت لك، الغرفه وضبطي امورك. طيب إذا ما رضى إنها تكون في الغرفة، هو يقول تعالوا عندي تحت، نجي خلاص تحت. روح انت وياه تحت لين الله يدبركم على الصالح وتخلص الازمه اللي تمرون فيها. يعني كله ما خلي. بيتكم تحت فوق الحمد لله. هو كله واحد الحمد لله، مرتاحين مبسوطين. يا لكن شيخة عديها تغيير الجو، عدي مو بحنا لا سافرنا نغير مكاننا وكذا، عديها صح. تغيير الجو. وإذا تقدرين ترتبين الصالة إنه يصير لكم مدام بينام كل يوم، اضغطي الكنبات جهة، ولا إله إلا الله، حطي الفراش هذا لكم ثابت إن بغى ينام فيه طول الوقت تمام. لين تعدي. حيا الله محمد القري، نورت البيت. أشوف نورتينا يا الغالية، أسأل الله أن يفرج همكم ولا يوسوس إبليس، لا يوسوس فيك. أبشري. ترى إبليس يدور مدخل. أي والله إيه اللي نام خايفة. الحالة وش يناظر بالجوال، لا يكون لا تخلي هذا. المشكلة إنه يعني معاه كل الوقت، حتى هو نايم ينام وأنا جالسة يشاخر والجوال أسمع صوته في البيت يلج. بس تعرفين إن الشيطان يوسوس. الحين يشاخر وتوسوسين إنه قاعد يسوي شيء ثاني. يسمع اللي يكلمها شخيرة مثلا وهو نايم. يا بنت الحلال تعوذ من الشيطان وحطي زوجك بعيونك، وزوج ترى دور الزوجة مساندة بهذه الفترات. أكيد أكيد. تمام. وانت كفو أنا متأكدة. حبيبتي تسلمين، الله يعطيك يا العافية. هلا وسهلا، الله يفرح قلبك يا رب وتاخذين نصيب كبير من اسمك يا فروحة. آمين وياك يا قلبي. والله ما أدري اللي هم فاكهة الكومنتات، روح ورفيف، نمرت البث.
ناقصكم لمية بس. لمية ما توقع تدخل يوم الجمعة، أنا مهوشتها قالت لي لا تدخلين، عندها اختبار بعد شهر. أقولها ذاكري، اختبار تخصصي. المهم في وحدة متابعات، والله ما أدري رفيف ولا كاتبة إنه الأستاذ محمد القرني مدرسنا، فما شاء الله تبارك الله. إذا وقتك يسمح أستاذ محمد تنورنا قسط نستفيد من علمك. طيب أول والله يا روح أنت ورفيف أنتم مسوين كذا يعني شو أقول لكم، ذرات سكر على بثنا طبعا، ولا يهونون الجميع، بس لدرجة إني وأنا أشوف تعليقاتكم ودي ما أصير مستشارة، ودي أنزل وأصير متابعة وطقطق معاكم شوي. احتمال يوم أدور وين كذا، أدور واحدة تبث بدالي وأنزل أطقطق معكم يا ملحكم. طيب احنا مشاركين ببرنامج اللي مقدمه لجاكو، سهرة معرفية. أول موضوع راح أقدم الأسبوع الجاي مراهقة لا ترهقني. كلكم تشتكون من المراهقين وشلون نتعامل معهم، وكيف التعامل الأمثل اللي ما يتعبنا ولا يأثر على شخصياتهم تأثير سلبي. راح أقدم بإذن الله محاضرة كاملة الأسبوع القادم. والله إني نسيت التاريخ، بس إن شاء الله بنزل إعلان في حسابي مراهق لا يرهقني، لأنه صدق إذا ما عرفتوا تتعاملون مع المراهقة بيصير ذا المراهق الله يهدينا وياهم يعني متعب التعامل معاه وياخذ من صحتك. تمام، الله يسعدك. معذور أستاذ محمد. كأني قد مريت على اسمك أو واجهتك في واحد البثوث، ما أحس إن الاسم غريب. نورتنا. طيب اللي حاب يطلع معنا قستات يا هلا وسهلا. أنا تكلمت يوم الأربعاء عن موضوع جدا جميل، أحس إني ما أعطيته حقه أو إن العدد ما كان كبير. طيب أحيانا يكون عندنا في العلاقات الزوجية، أنا أتكلم، يكون في سمات بشخصيتنا حنا ما ننتبه لها، والثاني يشوف فيك هذه السمة، مثلا إنك شخص عصبي. إيش كاتب؟ اي نعم، تقابلنا تناقشنا مع أنوار البلوي مجاهد. الله يشرفك، يعني يشرفك إن شاء الله بإذن الله. أننا والله ما أذكر، بس كذا كأنه اسمك مر علي، وأنا ترى عندي من كثر ما هي الذاكرة مزدحمة صرت ما أتذكر كثير. اللي كنت أقوله، إذا الشريك مثلا الزوجة قالت عنك عصبي، أو الزوج قال لك أنت صوتك عالي ومزعج في البيت، يا حبيبة القلب الروح، يا ليت تخفضين الموجة شوي. علمتك عن موقفي يوم تكلمت عن موضوع الخيزران. والله أني ما أذكر يا أستاذ محمد، اسمح لي. المهم، فإذا زوجك كل شوي قاعد أقطع وقاعد أقول مهم، إذا زوجك أو زوجتك قال لك إنك عصبي، قال لك إنك صوتك عالي، قال لك إنك إنسانة نكدية، أو أنت تشوفين زوجك نكدي، ترى الشريك هو اللي يشوف صورتك اللي أنت ما تشوفها عن نفسك. أمس تهاوشنا نفس الموضوع، صوتي مو مرتفع، أنت تشوفين صوتك مو مرتفع بس هو يسمع مرتفع. أحيانا ما ننتبه لأنفسنا. يعني أنا قبل فترة واحدة من البنيات الله يحفظها قالت لي ماما أنت صايرة إذا طلبتي شيء ولا نبهتينا عن شيء تكررينه أكثر من مرة. يعني مو بحلو ترى إنك تزنين. تحسوني قلت لها أنا زنانة؟
أنا من كثر ما أحب وحريصة على مواضيعكم أأكد لكم أكثر من مرة. قالت ما قلت هذا الكلام. قالت ماما ترى والله مرة واحدة يكفي. فيوم قالت هذا الكلام أنا على طول قلت خلاص انتبهي تغريد، الشيء ينقال مرة واحدة. ليه؟ لأنه أنا أبغى تكون علاقتنا جميلة، ما أنفرهم مني، أكسبهم. ومتعب أصلا أنت. يعني أنا إيش قلت لها؟ قلت والله يا بنيتي يمكنني يعني نسيتي إني قلت لكم فعدت الكلام. فلازم ما تزعل إذا جاك تنبيه من شخص. بالعكس، من أحبني أهداني عيوبي. اللي يحبك بيقول لك غير هذا الشيء ترى مضايقني، انتبه. سكوت وتجاهل الزوج وقت مرض الزوجة مثل إجهاض وغيرها، وعدم الاهتمام. أولادي والأمر بدون عاملة ل20 سنة زواج. والله تبين تطلعي معي قست حياك حبيبتي، لأني ما أعرف هل المشكلة من عدم الاهتمام؟ ليش ما يسأل عنك إذا أنت تعبانة؟ خاصة تعب يعني إجهاض، مو خرابيط. ليش متعبة 20 سنة وللحين ساكتة؟ لازم تلقين حل. ليش حتى الأبناء ما يهتمون؟ فإذا حابة ما ينفع يعني أرد عليك من كومنت، يا إما تطلعين هنا قست، ولا إذا حابة يا عيوني تجين تاخذين استشارة معي حضوري في المركز أو عن طريق الجوال. فأنا كنت أتكلم عن موضوع لما أحد من أبنائك أو زوجتك أو زوجك يعني يقول لك توجيه، خذها من باب إنه يحبك ويبي هذا الشيء يتغير. عشان إيش؟ عشان تكون حياتكم أفضل. إذا أخذتها من هذا المنطلق ترى تقبلت. لكن لما أخذها باتجاه ثاني، إيه بس ينتقدني، ما يشوف الأشياء الزينة اللي أسويها، بس يدور علي الزلة. هنا بتاخذينها بمنظور اللي هو إنه أنا أقول مو إنه تغيير النقد عشان تغير أفضل، لا، كأنه يعني تصيد عليه الزلات، كأنه عدو مو بشريك ولا ولد، كأنه أحد ضدك. فدائما حاولوا أي شيء تواجهونه تدورون له منفذ إيجابي. يعني أنا زي ما قلت لكم لما قالت لي بنيتي ماما ترى ثالث مرة تعيدين علينا هذا الموضوع، تحسبين قلت أنا أمس أعيد إن شاء الله 15 مرة؟ ما تسمعين تقولين سمي ولبي؟ ما قلت لها ترى نسيت وعادي الناس تنسى، ما قلت لها صادقة يا بنيتي، خلاص على خير إن شاء الله بإذن الله المرة الجاية. أنا بناتي ما شاء الله تبارك الله يعني نبيهات، وما يبغى لهم إلا نص مرة، أقول مو مرة، وياخذونها وما شاء الله ما يحتاج تذكير. حطيت إنه أول شيء تقبلت، ولنا ناس يا ترى عيدتها 3 مرات من كثر النسيان، بس تعلمونهم أنتم. قالت لهم 3 مرات ومرسلة بالجروب بعد أبشركم بنات، لا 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 تعرفون، وكل ما شفتهم. فأنا آمين يا رب أبو فيصل. لكن أنا قلت لنفسي خلاص تخليد، بناتك ما يحبون تكرار، مرة واحدة وخلاص. انتبهي أنت، انتبهي. وأخذتها بكل تقبل. ليش تقبلت؟ لأني لو ما تقبلت يا جماعة كان بنيتي لو بتجي توجهني أو تتكلم معي بموضوع بتصير تكش، تقول ماما تزعل، ماما ما تتقبل، ماما ممكن ما تفهمني. الله يسعدك يا أبو فيصل، شكرا جزيلا على كلامك. والله كل الأمهات والآباء كلهم فيهم خير وبركة.
أبو مشعل: أستاذة أبي أتزوج مسيار، لازم أقول لأم العيال ولا لا؟ أول شيء يعني فكر زين، أنت تحتاج هذا الزواج ولا لا؟ إيش أهدافك من الزواج قبل ما تقول لأم العيال ولا لا. وأنا نصيحة، أنا أحب الوضوح في الحياة الزوجية. ما تنفع شريكة حياتك لكم سنين مساندة ومودة ورحمة، وتروح أنت تتزوج من وراها ولا تعلم. وبعض الأمور ترى ما هي بزينة إذا انكشفت بعدين. أفضل قل لها أنا لي رغبة بالزواج، وأنت تراس جبها بطريقة حلوة. أنت تراس ما قصرتي معي، ولا هو معناته إني بتزوج إنه قل جمال فيش، ولا ما قدمتي حقوقي، ولا إنه ناقصني شيء. لا والله إنك موفية ومكفية. عاد هي اللي بتقول لك لما تقول لها كذا، بتقول لك أجل وشو لا تتزوج. عاد أنت دور لك منفذ، لأن أنت بتقول أنت مكفيتني بكل شيء. عاد أنت قل الله عز وجل محلل وزي كذا، ودور لك على الطريقة لازم ترضيها. أستاذة تغريد: أنا أجهز طلبيات وأسمعك. يا رب إنك توفقها يا رب، وتجعل فيما يعني رزقها بركة وخير. يا زينها اللي تجهز طلباتها على صوتي. يا رب إنك تجعل هالطلبيات فيها رزق، ويبارك لك يا رب برزقك. أنا أحب البنيات والنساء اللي يعني تبدأ مشروع وتنجح، تتعب على عمرها، عندها إبداع، تكتشف أكثر نفسها، تتعمق. كيف أنجح؟ أخذ دورات تخصصية، أتعب على نفسي وأنا أطبخ غدانا على صوتك. يا ملحكم أنتم وغداكم، روح تطبخ غداها على صوت. والله صوتي صراحة يعني شكلي باخذ عليكم نسبة. اللي يسوي مشاريع على صوتي في نسبة، في 0.5%، واللي يطبخ غداه على صوتي لازم يرسل لنا نغصة. وش ذا الصوت اللي أنا أشقر حواجبي وأسمعك؟ لا، حواجبك ما نبي منها شيء، كلها تشقير وحواجب. طيب صوتك مميز، الله يحفظك، شكرا جزيلا. أنا أروش عيالي وأسمعك بإذني، لا يطيح الجوال بالموية تبلشين تقولين جيبي لي جوال. أنا سويت مكرونة وأنا أسمعك بالعافية بالعافية. أنا أشرب بيبسي وجلاكسي. صوتك محفز، أتفق يا أبو فيصل. لذلك اللهم لك الحمد. ترى بقول لكم شيء، بس خلنا نقرأ التعليقات الجميلة. يلا قولوا لي شو قاعدين تسوون انتم تسمعون صوتي. خلنا نقرأ، وبقول لكم شيء على صوتي. أنا أطبخ على صوتي. طيب قرينا. روح واللي تشقر حواجبها يكفي ماخذ قلوبنا. وخ يا حظي يا حظي. بس أنا أفطر وأسمعك، يا جعل فطور العافية، يا جعل صباح الخير وهو مساء. كلنا اتفقنا على صوتك. الله اتفقنا. إيش وش حقت هذيك اتفقنا؟ خلاص راحت عن بالي. أحل واجب الدورة، عندي أشغال توظيف. بالتوفيق يا حبيبتي. أمي جنبي تدعي لك. من إيش؟ من عرقة؟ يعني المكان انتو فيه عرقة مقاضي رمضان. أمانة أمانة تبوسين لي راس ميمتك وتقولين لها إني أنا أحب كل الأمهات، وأشوف في كل أم كبيرة أمي الغالية الله يرحمها ويغفر لها. أسأل الله أن يحفظ لكم أمهاتكم. أقطع الدجاج، الله يقويك. أتقهوى على صوتك، يعني أنت تقهوين وصوتي الحلا. قاعدة أنظف المطبخ، الله يقويكم يا رب. أصفط ملابس، يا رب إنك تقوي الأمهات وتعينهم. طيف أنام على صوتك؟ لا ما اتفقنا يا طيف. خلاص طيف ذكريني أوطي صوتي عشان تقدرين تنامين. نتقهوى ومشغلين البث بالتلفزيون. أوف أحس صوتي كذا قوي بالتلفزيون.
أحوس في المطبخ وأسمع بثك. اللي كاتبة أنا كنت أخون من تطلقت، هذا الكومنت لازم أقرأ. أنا كنت أخون من تطلقت وفارقني ومشيت سيدة على المحكمة، وربي هداني وحسيت حياتي تحسنت، وربي كل يوم فاتح لي باب رزق ومرتاحة. طبعا هو كان مهتم ولا يناظر، هو كان مو مهتم ولا يناظرني. كيف أنا كنت أخون من تطلقت؟ هذه الجزئية ماني بقادرة أستوعبها. أتابع البث في التلفزيون باستراحة وأشرب شاهي. الله يسعدكم. أحس إني مستحية كذا اللي يتابعون بثي، أحس بالجوال عادي يعني، تلفزيون وصوتي عالي يعني ما أدري. وتخيل صورتي بالشاشة. شارية سماعة عشان أسمع صوتك وأنا أشتغل، يا بعد راسي. أروش بنيتي صغيرة وأسمعك، حمامة الحرم، يا رب تخلي سعيلين ولا. طيب خلوني أقول لكم شيء. صوتك أحسه من الجنة. شكرا جزيلا أبو فيصل. إيش؟ طيب متابعاتك سنعات مثلي، يا لب السنعات، الله يكتب أجركم. طيب خلوني أقول لكم شيء على موضوع صوتي. شوفوا، طبعا الصوت كل واحد منا له صوت. الصوت هبة من رب العالمين، وإن الله عز وجل يرزقك صوت أو نبرة صوت يجعل فيها قبول، أيضا هذه هبة. يعني أنا من انخلقت هذا صوتي، ما سويت شيء، ما رحت المشغل ولا رحت الدكتور تجميل قلت له ضبط لي صوتي خليه بالله هذا الصوت. صح ولا لا؟ متفقين صح؟ يا جماعة حنا بالترتيب رقم 2 بالتوب 34، باقي شوي ونصير ترتيب رقم 1. فأرجع أقول لكم، أنا اكتشفت أن الله عز وجل وهبني هذا الصوت اللي الناس تشوف فيه قبول. لا ماني مغنية يا أبو فيصل، لا تخاف، الله لا يعني يفتنا ويرزقنا الاتزان. الله لا يقول إن شاء الله كاتب لا تغنين عاد هو عشان مدحت صوتي، لا لا لا. من 8 سنوات أو أنا أمشي في السنة 9 الآن، يا بعد راسي يا روح. في السنة 9 الآن أمشي، خلصت 8 سنين والحين بال9. لما أنا اكتشفت إنه هذا الصوت فيه قبول، ما جلست بس أتفنن أتكلم وأقرق بهذا الصوت بدون ما أستثمر. إيش سويتي طيب يا تغريد؟ أولا تعلمت مهارات الإلقاء. لا تظنون إنه أنا لما أقدم دورات تدريبية ولا بثوث إني أتكلم بدون ما أستخدم هذه المهارات. يمكن أنتم ما تشوفونها ولا أني أنا أقول لكم إياها، لكن أنا قاعدة أستخدمها. هذا واحد. مهارات الإلقاء. تعلمت مهارات الإقناع. أنا أبغى أغير الناس وأقنعهم إنه بتوجيهاتي بنصائحي. تعلمت مهارات التواصل الناجح. تعلمت أيضا كيف نبرة صوتي هذه يكون لها تأثير عالي حتى لما أطلع لقاءات تلفزيون. أنت لازم تتعلم إذا تبغى ترفع جودة شيء وتستفيد منه أعلى فائدة، لازم تكتسب مهارات فيه. فأنا أخذت أقل شيء، يعني أنا أول شيء التحقت بدورات من المؤسسة العامة للتدريب المهني والتقني قبل ما أبدأ أصير مدربة. إذا أنا بدرب الناس وبقدم دورات أو أقدم بثوث، لازم مهارة الصوت هذه أكون ختمت
كل الأشياء اللي تساعدني إني أستثمر أكبر استثمار. فأخذت يعني ما لا يقل الظاهر 10 دورات فقط في مهارات الإلقاء، مهارات الإلقاء المتميز، كيف تكسب الجمهور، كيف يكون تأثير الإلقاء على مثلا المتلقين. يعني أنا ما أخذ شهادات عندي من هذه الدورات، شيء يوم، شيء 3، شيء 5، دافعة فلوس حق الدورات هذه، عشان ما في دورة من المؤسسة العامة للتدريب المهني والتقني تكون مجانا، الشهادة لازم لها قيمة. وأنا عندي إني أدفع في شيء في تعليم وعلم مو بخسارة، بيرجع لي مردود يفيدني بإذن الله بالدنيا والآخرة، فما أستخسر في يعني إني أدفع في العلم. لما أنا زي ما قلت لكم الآن ترى أسكت عشان أقرأ الكومنتات. لما أنا مثلا لو ما أخذت هذه الدورات أطلع أقدم دورة تدريبية، تمام، أنا لازم أتكلم من 2 إلى 3 بدون ما أقول تعبت، ولا قد أقول ولا طلع صوت نفسي. أنا أعرف تماما، ويمكن ودي أقدم لكم يوم دورة مهارة الإلقاء، أنت تعرف وأنت تتكلم وتقدم دورة تدريبية متى الوقت اللي أنت بينقطع نفسك وتسكت ثواني، تاخذ لك نفس وتكمل بدون ما ينتبهون الجمهور. طبعا أنا أقدم دورات تدريب المدربين، يعني اللي يبغون يكونون مدربين أقدم لهم دورة من 5 أيام كيف تكون مدرب ناجح. اللهم لك الحمد، يعني وصلت إلى الحمد لله يعني من زمان وأنا أقدم دورات تدريبية حقت تأهيل المدربين. الشاهد من هذا الكلام اللي أنا أقوله، كل واحد منكم أنا متأكدة إن عنده سمات في شخصيته، لما تكتشف هذه السمة عندك مثلا بسم الله طاح القلم، عندك القدرة على القراءة السريعة، عندك القدرة على مثلا الحفظ، عندك مهارة الإلقاء، مبدع في مجال عملك أيا كان مجال عملك. كل ما تعمقت وزدت في المهارات والتعمق وانك تبحر وتاخذ اكثر، لا اله الا الله، اشياء تساعدك انك تتميز، اكيد انك بتكون من مجرد شخص عنده هذا المهارة يكون عندك احترافية وتميز وابداع في مجالك هذا. وهذا اللي انا سويته مع صوتي. قولي بالذاتين ابدا الصوت، ما تلقى أحد عنده صوت مثل صوتها، يخرج يا منكم. فاشتغلوا على أنفسكم، اشتغلوا على أنفسكم. يعني بعد ما أنا طورت مهارتي، طبعا وش الفايدة صوت حلو أو صوت مقبول ولا قاعدة أقدم فايدة؟ ترى الناس بتمل. لكن أنا لما هذا الصوت استثمرته في تقديم مهارات واستشارات وبثوث ودورات، خليت هذا الصوت واستثمرته في شيء ينفعني في مجال عملي وأهدافي، إن شاء الله بإذن الله مؤثرة في التواصل أو في النجاح مع الآخرين والناس، تأثير إيجابي.